أود اليوم في هذا المشهد الفيديو البسيط للجزء الثاني إطلاق إطلالة خاطفة حول حالة السعال لا تو. على سبيل المثال ينصح بشرب شاي الأعشاب المصنوع من براعم التنوب لعلاج السعال المزعج، حيث يعمل التنسق كمقشع يساعد على تحرير الشعب الهوائية والرئتين من الإفرازات المتراكمة. كما يمكن استخدام دفعات تعتمد على الأوكاليبتوس أو الزعتر أو البابونج، مع إضافة ملعقة صغيرة من العسل لتوفير راحة ترحيبية. يمكن استهلاك ما يصل إلى 3 أكواب يوميا، وتعتبر هذه الدفعات مثالية في وقت النوم لتحسين جودة النوم، لتسييل المخاط الذي يسد الجهاز التنفسي. يمكن استخدام بعض الحقن العشبية الفعالة. على سبيل المثال ينصح بشرب شاي الأعشاب المصنوع من براعم التنوب لعلاج السعال المزعج، حيث يعمل النسغ كمقشع يساعد في تحرير الشعب الهوائية والرئتين من الإفرازات المتراكمة كما ذكرنا في الأعلى. كما يمكن استخدام دفعات تعتمد على الأوكاليبتوس أو الزعتر أو البابونج، مع إضافة ملعقة صغيرة من العسل لتوفير راحة ترحيبية. يمكن استهلاك ما يصل إلى 3 أكواب يوميا، وتعتبر هذه الدفعات مثالية في وقت النوم لتحسين جودة النوم. إليكم وصفة طبيعية أخرى لتهدئة السعال المستمر. المكونات: قشر 3 ليمون، يفضل أن تكون عضوية، مياه معدنية، ملعقة من العسل الطريق. بغلي قشر الليمون في المياه المعدنية، اتركه ينقع لمدة 5 دقائق، ضف ملعقة من العسل وقلب جيدا. اشربه ساخنا لعلاج السعال المستمر بشكل طبيعي. استخدمت جداتنا الخصائص الشفاء البصل لتهدئة تهيج السعال وتنظيف الشعب الهوائية. الطريقة: المكونات: يصل طازج ملعقة صغيرة من العسل. قم بتقطيع البصل جيدا واعصره لاستخدام العصير. اخلط ملعقة صغيرة من العسل مع عصير البصل، اترك الخليط لمدة 6 ساعات. الاستخدام: ينصح بتناول نصف ملعقة من هذا الخليط مرتين في اليوم لمدة لا تزيد على 3 أيام. وإلى اللقاء في حلقة مقبلة لنختم ونوضح ما بات رمادين وغير ناصع البياض. إلى الملتقى.